جبتها شوية كبيرة البنات. واه ماشي ولا هذا. ويا رسول الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الشيطان الرجيم، بسم الله بسم الله بسم الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل هو الله احد. ويا spider، ويما قداه كاينه الرتيله في بريطانيا، ميتي ولا هذا. ويا رسول الله، على امها ولا خرجت لي هنايا. ويا رسول الله كحلة، ويا قلبي phobie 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 فيا phobie. ويما وجيتي يا بنيتي انا، الله بشريعة النبي ما تاذيني ما ناذيك. ويا طريقيه ضل نقية يا عباد الله، وكان فريجيده الاخرى والنقي تحتها ال machine تاع المواعين، machine à laver قداه وها قداه، ويما قداش، ويا رسول الله ويا رسول الله قداه، ويا بنيتي يا محمد عليه الصلاة والسلام، ويا رسول الله قداه. يا بنيتي جبت لك ربي والنبي، وين جيتي يا مامي؟ جات ويا مامي جات، ويا بنيتي مين جات؟ يا رسول الله يا حبيب ربي يا محمد، عرقتني. ويا ما ويا ما مين جات؟ قداش كبيرة غال حبيبتي، امك ما مين جات؟ ويا ما مين جات؟ دار النقي دار النقي دار النقي. كاينه رتيله في بريطانيا، كاينه رتيله كاينه رتيله كاينه رتيله كاينه رتيل كاينه رتيل كاين الرتايل في بريطانيا، كاين الرتايل كاين الرتايل كاين الرتايل. نضرب النقي والعهد والقران، غادي نجبد لكم ال machine à laver تشوفي تحتها. ربي شئت هذه، سبحانك يا ربي والعلي العظيم. مسيا خمريك ديال ولادي، دوك نوريكم بلي نضل نقي، دوك نوريكم بلي نضل نقي تحت ال machine، دوك تشوفي بعينيك. كرهت كل يوم نقي. يا ميتي يا ميتي، وين خرجت؟ يا ما خرجت لي، يا ما خرجت. كحلة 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 كحلة، وال carrelage كحل كحلة وتجري، و carrelage كحل دايرة كي كريلو تاع الجزاير، وهاما كحلة ودايره كي كريلو تاع الجزاير، ويما دايرة كي كريلو تاع الجزاير. اما جيتي مين جات؟ ها ولادي شيبوني طلقي اليوم، غير اليوم اللي شوية سمحت، غير دروك اللي شوية سمحت. وراها كحلة وكيما كريلو تاع الجزاير، دايرة كيما كريلو. oui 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 oui، بنيتي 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 كبيرة، oui كبيرة، كتبتها كتبتها. oui اختي، ولا نكره الهوايش. oui شداها تبن الاحمر، راح الدنيا واعرة. oui قلبي راه يضرب. تبرادي من جات تبرادي، نضل نقي الجرده تدخلي منا، والعهد والقران سيقت منا وسيقت منا، حق العهد وراسي ولادي وراس ميمتي وراس وليداتي في الجرده ما لقيتهاش. هو القران اللي نزل على محمد. شوفوا يا عباد الله، تلقاي حاجة ديري بولي كنوال، عمرك تزيدي تشوفيني في ال social media. شوفي نضل نقي، دخلنا عليكم بالله قاع يشعل لكم الضوء. شوفي بنيتي نضل نقي تحتها، والعهد هذه غير ديك الحية حاجة طايحة، ها هذا غيبه. نضل نقي يا عباد الله، نضل نقي. ها شوفي لا تلقي شعره ولا تلقي حاجة، نضل نقي قسما بالله ما كاع مين خرجت.